ها الشكل النهائي من بعد ما طابت. انا كدرت ال moule كبير. الشكل النهائي ديالها كيفاش كيجي، هي فخفخه ورطبه وزوينه وسهلة في الطياب. اللي ما كطلعش ليه في الفران يدير هكا، طريقه سهلة وناجحة 100%. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. اليوم عندي لكم غنصوب معكم واحد الكيكه. عندي 4 ديال البيضات، دانون vanille، كاس زيت، كاس حليب، كاس سنيده. عندي 4 الخمارات و vanille، كاكاو، وعندي الخميره، شوية من الخميره ديال الخبز، غير شي شوية، واحد شوية ديال الملح. هاد ال moule مصايبه من قبل بالزبده وبالدقيق، مصايبه من قبل موجداه. هاد الكيكه غنطيبها في الكسكاس، ما نطيبهاش في الفران. غندير شي في كاس سنيده، كاس حليب، كاس سنيده، عندي كاس زيت، هذا دانون vanille واحد، عندي كيس vanille، عندي شوية ديال الخميره، غير شوية ديال خميره الخبز، واحد القبيصه ديال الملح. دابا اش غنديرو، غنطحنو في هاد الخلاط. واللي عنده ضراب في الدار يديرو، واللي ما عندوش يدير هاد الخلاط ضروري. دابا خلطت هاد المقادير، غنزيد دابا عليها البيض. ربعة ديال البيضات، ما كبار ما صغار، ما كتجبدوش من الثلاجة، كيكونوا على برا. ونعاود نخلط عاوتاني مرة ثانية. بعد ما خلطتو غندير دابا الطحين. عندي الخمارات، دابا درت 3 الخمارات. فين كندير زلافه واحدة ديال الفورس. زلافه واحدة كافيه. نخلطوه مزيان. غنقسم النص ديالو هنا. من بعد ما قسمت العجينة غندير هاد البودره ديال الكاكاو. خلطنا مزيان. هادي درت لها الزبدة والطحين باش ما تبقاش تلصق. نكبو شوية من هادي ما مخلطاش، نديرو هادي ديال الكاكاو. ونعاودو نخلط نزوقو بهادي من الفوق. نمشي شوية وينك. من بعد ما صايبتها هكا غنديرو هاد التفصيل، نديرو عليها هاد الفيطه ولا شي زيف منديل، غنديرها في البرمة باش طيب. البرمة ندير الماء في البرمة وندير الكسكاس ونديرو هو في الكسكاس، كطيب في الكسكاس. كنديرو عليها هذا باش ما تعرقش. الا درتي شي ميكا ولا شي طبسيل كتعرق وتبدا تاك الماء ينزل فوق منها. دابا كنديرو الماء يسخن، الماء كان سخون من قبل شوية. دابا هذا الماء كنديرو عليه البرمة، كنديرو الكسكاس، نديرو هذه نحطوها هنا في الكسكاس. درتها في الكسكاس كيغلي، غنجيب هاد الزيت ونغطيها هكا. الزيت ما كيخليش العرق يهبط عليها. ونقصو البوطه مزيان. شوف درنا هاد الزيف مع الطبسيل باش ما يبقاش هاك البخار يطلع ويعرق ويهبط عليها الماء، يعرق الطبسيل ويهبط عليها الماء، داك البخار يبقى ينزل على الكيكه. البوطه انت شوف العافية كيفاش دايرة، شوف العافية كيفاش دايرة، تكون هابطة ناقصه البوطه، غتجي هشيش داك الفران اللي كيحرق الكيكه، يعني الكيكه كتجي دايرة مجلفه، كتجي قاصحة بحال الخبز. هادي احسن ساهل. ها الشكل النهائي من بعد ما طابت. انا كدرت ال moule كبير باش يتبت ليا في الكسكاس، عندي moule صغير باش تجي تبان طالعه في ال moule وتبان لك مزيانه وتبان لك ال moule عامر ديال الكيكه، ما كيتبتش ليا انا في الكسكاس، خاصني كسكاس صغير. دابا انا دارت ال moule كبير باش كيتبت ليا في الكسكاس. لو تجي رطبه وزوينه. شنو الموس ملي كطيب كنديروا لها الموس هكا، ملي كطلع الموس دابا ناشف يعني راه طايبه مزيانه. الشكل النهائي ديالها كيفاش كيجي، هي فخفخه ورطبه وزوينه وسهلة في الطياب. اللي ما كطلعش ليه في الفران يدير هكا، طريقه سهلة وناجحة 100%. والصحة والراحة. ديروا لنا j'aime وديروا لنا commentaire وديروا لنا متابعه. واللي عنده شي وليد مريض ليه الله يشافيه ليه، واللي مسافر ليه شي وليد الله يجيبو ليه على خير، واللي مديوم الله يفاجئ عليه. تجي ناجحة زوينة 100%. اللي ما كطلعش من الكيكه في الفران وكتجي قاصحة وتجي. هذه راه ناجحة 100%.